اليوم جيت بغيت نتبادل معكم واحد الهميزات بساط شريتهم من الجوطيه. وعلاش لا، بعض المرات كنلقاو شي هميزات واعرين في الجوطيه. واحد السيد كنعرفو كيجيب داكشي ديال الخارج كيبيعوا لنا باثمنه مزيانه، نوبه نوبه كنمشي عنده ولا خصاتني شي حاجة كنلقاها. بحال انا كنت موصيه على هذا الفران، ها هو هذا الفران هذا شريته ديال la marque Germani، شريته باش نسخن به الخبز. ها هو inox، اللاطه ديالو ها هي جربتها وغسلتها، تيسخن زوين بصراحة. فيه بلاصة المكانة وفيه بلاصة الحرارة، شحال بلاصة المكانة هي هذه وهذه الحرارة. وهذا شريته ب 150 درهم، 150 درهم باش باعوا ليا، تقريبا جديد والماركه ديالو مزيانه. ولقيت عنده هذه بصراحة كانت خاصاني، الطحانه ديال مطيشه حتى هي inox، لقيتها باقا بالكارطونه ديالها، كندير عليها 10 اورو، باع ليا تقريبا ب 50 درهم ولا شي 60 درهم، ما عقلتش مزيان، واقيلا 60 درهم. فيها جوج ديال هادو، بعض المرات كنحتاجها المطيشه ولا شي حاجة، ها هي ديالها باقا جديدة. لقيت عنده هاد الهميزه هادي، الناس ما عرفوهاش لاش تليق، انايا جبتها شريتها ب 10 دراهم، شريتها ودرت فيها الفوطات هكا، درت فيها الفوطات في الحمام ب 10 ديال الدراهم. وهادي حطيتها حداها، هادي كانت عندي حتى هي، كنت خديتها من الجوطيه ديال النحاس، ماشي من عنده، من عند واحد السيد اخر شحال هادي، ودرتهم هكا في الحمام على اساس هادي ديال تيخويو بها الماء، المهم شي حاجة د النحاس. لقيت عنده هاد البلاطو، هاد البلاطو جاج ب 20 درهم شريته، فيه الخشب من هنا والليديات فيهم النحاس ها هما. وهذا ما عرفتش واش حديد ولا، المهم بحال بان لي بحال ماشي inox، ولكن بحال دوك الكاميلات اللي كانوا عندنا قدام، ما عرفتش شنو سميتهم، المهم بحال الحديد. ها هو باقي جديد، خصو غير واحد ال nettoyage مزيان. هذا خديته للكيك ولا شي حاجة. هاد الزليفات هادو خديتهم للدراري، ماركة ديالهم مزيانه، خديتهم اللي يشربوا فيهم الحريره ولا يشربوا فيه ولا يديروا فيهم cornflakes مع الحليب، ثلاثة خديتهم ب 50 درهم. لقيت عنده هاد البواطه هادي، فيها طبيصلات تقريبا باقيين جدادين بالالوان، حتى هما الماركة ديالهم ها هي. وكل واحد فيه شكل ديال كاطو مع شكل ديال مع لون، بالكرتونه ديالهم خديتهم ب 100 درهم. هادو كيعجبني شي حاجة نحطها مع la tarte تكون مزيانه. المهم ها هما الكرتونه ديالهم والزوينه كاع. خديت لقيت عنده هاد القفه هادي، كنت محتاجاها للسوق، خديتها ب 100 درهم، حتى هي ديال برا وباقا نقية، فيها هنايا بلاصة ديال البسطام. هادو كيديروا تقريبا شي 4600 هاد الماركة هادي ديال الخضرة، هي باقا نقية كاع خطره. المهم هادو هما وحاجه مهمة، هما المقالي، هما اللي داوني الفران والمقالي. هادو واحد المقالي تقال ما تقديش تهزوهم، هادي خديتها ب 1600 من عنده ب 80 درهم. انا واخا شريت عندي مقالي ديال الطفال، ولكن هادو تقال ما كيحرقوش، راني جربتهم. وهادي خديتها تقريبا 30 درهم، حتى هي ثقيلة. ايوا هادو هما المشتريات ديالي من الجوطيه ولا الخرده ولا نوبه نوبه كنمشي نطيح على هميزات كيخصوني في كوزينه، كيعيط لي تيقول لي راني جبت السلعة وكنمشي. علاش لا، شوية جديد وشوية القديم، وبحاجة الحقيقة كنلقاوها في القديم كنلقاوها رخيصة وماركه ديالها مزيانه وكتصبر لينا. وهادو هما الهميزات. واللي بغى يمشي لعندو راه البنات ديال المكناس راه كاين في البرج مولاي عمر، نخلي لكم التليفون ديالو في صندوق الوصف. راه اللي وصاه على شي حاجة راه كيجيبها، وعنده الكوكوطات، عنده الالات الكهربائية كاملة، عنده شي حاجة ديال l'artisanat حتى هما، عنده داكشي زوين. اللي بغى يمشي عنده مرحبا. ايوا شوية الجديد وشوية القديم. وها نتوما بحال دابا هذا راه ما عرفوش الناس بزاف، 20 درهم وثقيل. هذا نحطو فيه الكيك، نحطو فيه هما داكشي اللي خارجين دابا اللي في ال tendance، الزجاج. وهذا راه ماشي خشب، راه صحيح الحديد. وهادو يديات ديال النحاس. المهم هادشي ما عطا الله. كنتمنى تعجبكم هاد المشتريات اللي تقاسمتها معكم، هميزات قسموا الجديد والقديم. وكنتمنى يلقاكم هاد الفيديو بخير ويخليكم على خير ان شاء الله، الى فيديو جديد ان شاء الله.